وشكرا. السلام عليكم. شكرا جازم. الحمد لله معكم ليث من قناة ليث. فيديو جديد ومقطع جديد يا شباب. اليوم أريد وصلونا هذا المقطع 30,000 لايك. 30,000 شنو لايك؟ اوكي، على قناتي اراويكم مقاطع مالتكم. يا شباب اعتذر عن اعتذاري انا بس الذال ما بيها بالكيبورد مال الحاسب المالتي، ما ادري ليش. فيب هذا اعتذاري. اقروها دال اقروها دال اقروها دال. اوكي هنا عندنا يا شباب والله مقاطع ما قاعد يوصل 3 مشتركين. يا ليل الليل 3 مشتركين. أريد توصل مشتركين يا أعزائي. المشاهدات غير متوقعة، مشاهدات قوية، مشاهدات خرافية مثلكم خرافيين. وأتمنى توصلون هذا المقطع عدد من المشتركين. ولا وصلتوا هذا المقطع عدد من المشتركين هواية، أنزلكم جراند ساندرياس. أنزلكم إياها. يب يا شباب أردكم تدخلون على كل مقطع تحطون لايك. هاي يريد جراند ساندرياس يكتب لي بالتعليقات. أول شي يشترك في القناة، ثاني شي يحط لايك كل الفيديوهات. هناك يكتب لي بالتعليق مات هذا الفيديو أريد جراند ساندرياس. والله خرافية. المهم تعطون نصائح عنها لأن أنا مو هالقدر يعني هسه بديت يعني صار كم يوم ما قاعد انشر عنها. قلت اقولهم للمتابعين وهم يقررون. اوكي يا شباب حاليا راح ندخل السيرفر هذا. اوكي يا شباب الفيديو مالتي هذا موجود. ما يعرف لما يدخل على الفكرة أو أي هذا أي يكتب أي رمز يطلع على يكتب ريجستر يطلع له هنا. مثل ما أنا استوعبت ما كتبت ريجستر بس أنا نعم بس والله خابص أبوي. اوكي يا شباب الحين ولا نطلع دور لا كثير خبصة هواي. اوكي لاقاني من عندي من كثر الناس ولقدقات. اوكي حركات. هات يا شباب هات السيرفر يا شباب يا شباب هات السيرفر الجاي حابين طبق هات السيرفر الجاي. يا اخي يلا روحي اللايك. اوكي راح نقول الله علينا الله علينا. لايك
وقلنا يمين واحد يا أخي شو يصير؟ استغرب يا معود. يقول لك تجربة مع جراند ساندرياس جراند هذا ساندرياس. كسر يدخل انت الموضوع لا تعقل لا تحرك. اوكي اسمع وري شو السالفة؟ جي هاي بعد كتابات هواية يعني 55 واحد وقت واحد. وهذا قاعد يصير لك والله يا شباب يعني كل انستغرام نشرة لكن لا. اوكي يا شباب هسه ارجع لكم. اوكي بعده رايح نلاقي على الملل. لا احنا اوكي يا شباب ما راح نلعب ليش ما بدأت أقول ما فعليه لكن انتظر راح ندخل عالم يا شباب عالمي بكريت. هذا عالم بكريتف واللي يعني صلش قلبي وجمع قدامك وورده كش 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 وقالت هاي مصطيان. اوكي هذا المكان معاه لم تكتب ساعة واحدة. ناخذ صندوق هذا خذته على فيه السد اللي عشان ما لازم بشرط هذا قريب هذا قريب صدق وبيتنا ما عاد سواش دوت البيت كيف البيت الحساسة ما شايفين كيف يعني أشوفه حموس بس اوكي بين
طيب ما أعرف نظرا لشأن الاختبارات لا تعلم حتى عبارة كريمة جورج المطلوب تقوله لا نعم كيف العباد لا دائما يكتب هذا أن تركب العلاء والنهار تحت والنار ورجعنا والله السر الرئيسي موجود نمت عليه كمان راح الموارد شباب شوفوا ايش قد ينكره ماينكرافت بالنسبة لكم هاي بعد انا حاطه ايزي حاطه ايه شنو ايزي ايزي وهارد ونورمال حاطه ايزي سهل بس بعد يا ابوي شيل رحت جيب والله يحترق اوكي يا شباب نقطع فاشل القطع الثاني بتاع دجاج بابا هذا واقف ليش يا ابني واقف يشتري بقالة هنا لا حبيبي بقالة مو هنا خارج السيرفر خرج من السيرفر وروح اطلع برا بيتهم وقول لهم وين البقالة قال بقالة يدلوك على البقالة اوكي يلا شو ما رايح يا شباب شو السالفة والله لاك اوكي يا شباب هنا وصلنا شوفوا ليش ساحب على القناة يلا نصلي نهاية المقطع حط لايك قناة مع رحلة